السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو مع بعضياتنا واحد الامتحان جهوي آخر اللي متعلق دائما بآخر قصة اللي خدمناها، اللي هي الرواية ديال لا بوط مارفي. وبطبيعة الحال كنتمناو الاستفادة لجميع تلاميذ مستوى أولى باك مختلف الشعب، والتوفيق إن شاء الله باش يجتازوا الامتحان الجهوي بنجاح وبكل إيجابية. غادي نقراو النص. Le croyant est souvent éprouvé. المؤمن دائما مصاب، دائما ممتحن. J'ai perdu dans la cohue des enchères au حايك tout notre maigre capital. ضاع ليا في الدحاس وفي الزحام، في البلاصة اللي كيتباعوا فيها الحايك اللي هي ملابس بطبيعة الحال التقليدية. كانت المرأة المغربية كتلبسها يعني كتير في يعني الحقبة اللي كتعلق بها هذه الرواية. ضاع ليا في ديك البلاصة يعني كل ما كنملك من مال. J'avais mis l'argent dans un mouchoir. كنت عملت الفلوس في واحد المشوار. J'ai dû laisser le mouchoir tomber par terre. مع كامل الأسف ما رديتش البال ولحت ديك المشوار اللي فيه الفلوس في الأرض. croyant le glisser dans ma sacoche. وكنت كنظن بأنني طلقت له وحطيته في الصاك ديالي، ولكن مع كامل الأسف لحته في الأرض. Ma mère avait relevé la tête. هنا بطبيعة الحال الأم ديال الراوي رفعت راسها. Elle ne disait rien. ولكن ما تكلمتش. Mon père de sa voix calme continuait. الأب ديالي بواحد الصوت يعني هادئ كيسترسل في الكلام. Pourquoi se lamenter? Nous devons louer Dieu en toutes circonstances. ما عندنا علاش ندبو ويبقى فينا الحال، لأن خصنا نحمد الله كيف ما كانت الظروف. Enfin, ma mère sortit de son silence. هنا الأم ديالي بطبيعة الحال غادي تتكلم. Qu'allons-nous faire? أشنو غنديرو دابا؟ Je vais travailler. غادي نشتغل. Combien as-tu perdu? شحال خسرتي من المال؟ Tout mon fonds de roulement. الفلوس اللي كانت عندي كاملة مشات ليا. Je n'ai pas même de quoi payer mon ouvrier qui n'a rien touché cette semaine. ما بقى لياش حتى باش نخلص ديك الخدام وديك المتعلم اللي معايا اللي سيمانة كاملة ما عطيتو حتى ريال. Je dois aussi un mois de loyer au propriétaire de l'atelier. مازال كيتسال ليا مول المحل شهر ديال الكرا. Je pensais régler toutes ces dettes et acheter du coton. كنفكر باش نعوض ونرد هاد السلف وهاد الدين اللي عليا ونشري القطن. Les marchands ne pourraient-ils pas te faire crédit? Tu es connu honorablement. واش هاد البياعة والشراية هاد التجار ما يقدروش يسلفوا لك؟ يقدروا يسلفوك طالما انتينا معروف بأن واحد الراجل معقول. Jamais je ne m'abaisserai jusqu'à mendier du coton à l'un de ces voleurs. أبدا ما يمكنليش باش نحط راسي في الأرض ونمشي نطلب القطن من هاد الربعة ديال السارقين. Je ne veux pas non plus du misérable salaire d'un ouvrier. وفي نفس الوقت ما يمكننيش باش نمشي نخدم مع شي واحد كمتعلم. Je suis un montagnard et un paysan. أنا ولد الجبل وولد البادية، فبالتالي ما نقدرش ندير التصرفات هذه. La saison de la moisson commence à peine, on embauche des moissonneurs. قريب تبدا الموسم ديال الحصاد، فبالتالي غادي يكون الطلب على الناس اللي تخدم في الحصاد. J'irai travailler aux environs de Fès. غادي نمشي نخدم في الضواحي ديال فاس. Tu oserais m'abandonner avec un enfant malade? واش غادي تزعم انك تمشي وتسمح فيا وتخليني مع ولدي اللي هو مريض؟ Préférerais-tu mourir de faim
aimerais-tu devenir un objet de pitié pour tes amis et tes voisines. واش بغيتي نموتوا بالجوع، واش بغيتي اولا ترضاي باش تولي واحد المصدر ديال الشفقة في الأعين ديال الصديقات وديال الجارات ديالك. Je serai à 2 jours de marche de la ville. غادي نكون قريب من المدينة، غير واحد اليومين ديال السفر على الرجل بطبيعة الحال. سيدي محمد ira mieux demain. ولدنا سيدي محمد غادي يكون مزيان غدا ان شاء الله، يعني في القريب غادي يبرى. في لوي une soupe à la menthe sauvage. دير ليه دير ليه واحد الحساء بالنعناع. couvre le bien avec qu'il transpire abondamment. وغطيه مزيان باش يقدر يتنفس مزيان. Aujourd'hui il a moins de fièvre que la nuit dernière. الحمد لله اليوم الحمى راها اللي فيه راها أقل من الليلة السابقة. C'est un châtiment de Dieu qui nous accable. هذا واحد العقاب ديال سيدي ربي اللي تسلط علينا. Ce sont ces maudits bracelets qui ont semé le malheur dans notre maison. راه هذوك لي بغاسلي ديال الشؤم اللي شريتي ليه هما اللي جابوا لنا التعاسة والمشاكل للدار ديالنا. Pourquoi ne les vendis-tu pas؟ علاش ما تبيعهمش؟ Je compte les vendre. راني عوال باش نبيعهم. Je vous laisserai cet argent pour vous nourrir pendant mon absence. وغادي نخلي لكم الفلوس اللي غادي ناخذ فيهم باش تصرفوا فيهم ويعني تاكلوها وتشربوهم في المدة اللي غادي نكون فيها غايب. هنا بطبيعة الحال غندوزو الكونتكستواليزاسيون ولا الأسئلة. Première question, de quelle œuvre est extrait ce texte? Deuxième question, qui en est l'auteur؟ يعني من أين، السؤال الأول من أي رواية مستخرج وهذا النص. والسؤال الثاني بطبيعة الحال شكون هو الكاتب. السؤال الثالث كي لو جونغ ليتيرير دو سيت اوفر، شنو هو بطبيعة الحال النوع الأدبي ديال هذه الرواية. والسؤال الرابع اون كيل اني سيت اوفر ايتال بوبليي، يعني فاش من عام وفاش من سنة هذه الرواية تنشرات. بطبيعة الحال الإجابات إن كنتكلموا على لا بواط ميرفاي. إذا هذا النص بطبيعة الحال مأخوذ من الرواية ديال لا بواط ميرفاي اللي هي ديال الكاتب أحمد الصفريوي، واللي هي كتعتبر ان غومون اوتوبيوغرافيك كما قلنا. هذا واحد القصة، واحد الرواية اللي فيها أحداث واقعية اللي عاشها هذا السيد هذا في الطفولة ديالو، وكذلك فيها بعض الأحداث أخرى اللي هي وهمية. هذاك الشيء علاش تسمات غومون اوتوبيوغرافيك. ولا دات دو بوبليكاسيون اللي هي 1954. السؤال الثاني d'après votre lecture de l'œuvre dites si chacune des propositions suivantes est vraie ou fausse. حنا قلنا داك السؤال المباشر ديال سيتوياسيون دو باساج ما بقاش بطبيعة الحال وما كاينش في يعني النظام الجديد ديال الامتحان ديال الجهوي، وبدينا كنعوضوه بأسئلة أخرى عوض ما يكون سؤال مباشر. دابا هنا عندنا بعض الجمل غادي نشوفوا شكون هي اللي صحيحة وشكون هي اللي غلطة. Le père du narrateur revient content le soir à la maison. يعني الأب ديال الراوي رجع فرحان بالليل من الدار. الثانية le père et la mère du narrateur ne mangent pas et ne parlent pas pendant le dîner. أن الوالدين ديال الراوي ما كانوش كياكلوا وما كانوش كيتكلموا مع بعضياتهم أثناء يعني بالليل أثناء العشاء. معلم عبد السلام demande à sa femme de faire des économies. هنا الأب معلم عبد السلام كيطلب من الزوجة ديالو باش بطبيعة الحال دير توفر المال إلى آخره. لالا زبيدة بريسون ان غران مالور. هنا لالا زبيدة يعني الأم كتحس بأن كاين واحد بحال واحد النحس، كاين واحد الشؤم اللي كبير دخلنا الدار. بطبيعة الحال A B C D عندنا 4 ديال الجمل، كل وحدة كانت فغي غنكتبو فغي، كانت فوس غادي نكتبو فوس. إذا الإجابات فبطبيعة الحال لا بروميير فراز أكيد غلطة، سي فو، لأنه هو بطبيعة الحال لو بير مرجع شاي للدار بالليل فرحان. والجمل بي والسي والدي هادو بثلاثة بهم صحاح، معلومات صحيحة. دوزو الاناليز، شوية ديال التحليل.
lisez le début du texte، يعني نقراو البداية ديال النص، يعني الفقرة الأولى. السؤال الأول: qu'est-ce qui est arrivé au père du narrateur؟ أشنو وقع من الأب ديال الراوي، شنو حصل له، شنو وقع له. السؤال الموالي: comment cela est arrivé؟ هادشي اللي حصل من الأب كيفاش حصل ليه، كيفاش وقع له داكشي هذاك. Question 4. La situation financière du père est difficile. إذن الوضع المالي والمادي ديال الأب ولا صعيب. Relevez deux indices qui le montrent. خصنا نستخرجوا من النص واحد جوج ديال الجمل اللي كيبينوا لنا هاد المسألة هادي ديال أن الأب ماديا ولا بطبيعة الحال عايش واحد الضائقة. إذن pour les réponses عندنا كما قلنا السؤال ديال qu'est-ce qui est arrivé au père du narrateur. Le père a perdu tout son capital. إذن الفلوس والمال اللي كان عند الناراتور عند الأب ديال الناراتور راه خسرو كامل. Comment cela est arrivé? Il avait mis l'argent dans un mouchoir et il a fait tomber le mouchoir par terre croyant le glisser dans sa sacoche. وهادشي شرحناه بطبيعة الحال بأنه كان عنده المال في واحد هذا واحد المشوار، ومع كامل الأسف يعني الوقت اللي استعمل ديك المشوار لاحو في الأرض في الوقت اللي كان كيظن بأنه لاحو في الصاك ديالو. كاستيون 4. هادو هما جوج ديال الجمل اللي كيبينوا بأن الوضعية المالية ديال الأب راه ولات صعيبة. Je n'ai pas même de quoi payer mon ouvrier qui n'a rien touché cette semaine. إذا ما بقاليش حتى باش نخلص العامل والخدام ديالي هذا الأسبوع هذا اللي ما خدا فيه حتى ريال هذا الأسبوع هذا. والجملة التالية هي je dois aussi un mois de loyer au propriétaire de l'atelier. مازال مول المحل اللي كاري لي المحل كيسالي شهر ديال الكرا. Question 5. Quelle solution propose la Zoubida à son mari؟ شنو هو الحل اللي كتقترح لاله زبيدة على الزوج ديالها كالمواجهة هذا المشكل وهذا الحدث اللي استجد في الحياة ديالو. السؤال الثاني: a-t-il accepté cette proposition؟ واش الزوج يعني معلم عبد السلام قبل ديك الاقتراح اللي اقترحت عليه الزوجة ديالو؟ justifie votre réponse par un indice relevé dans le texte. يعني استخرج من النص واحد يعني الدالية اللي بغينا نقولوا ولا واحد الجملة اللي كتبين وكتعلل من خلالها الجواب ديالك، لأن انت تقدر تجاوب بوي ولا نو، ولكن خصك ضروري التعليل علاش وي، وإذا كانت نو علاش نو، وبطبيعة الحال دائما انطلاقا من النص، يعني المعلومات اللي مذكورة في النص. هنا كتبقى القراءة السليمة عليها. قلنا حنا النص كخصو يتقرا على الأقل جوج ديال المرات بواحد التأني بواحد التركيز، ويعني باستخدام الحواس الخمس على الأقل جوج ديال المرات. عاد نمشيو نقراو الأسئلة، واخا كتكون ديجا عندنا واحد الفكرة مسبقة على الأسئلة كيفاش كتجي، لأن اللي بريبارا مزيان كيشوف بأن البنية ديال الامتحان راه كتكرر هي نيت. السؤال السادس: quelle décision le père a-t-il prise pour résoudre son problème؟ إذا هنا ملي كنقراو السؤال السادس ديجا كيكون عندنا واحد الفكرة على الجواب ديال الخامس، لأن هنا شنو هو القرار ديال الأب شنو يقرر باش يحل هذا المشكل. إذا بلا ما نجاوب حتى نشوفوا الإجابات مع بعضياتنا. السؤال الموالي اللي هو السابع: La mère du narrateur n'est pas d'accord avec son mari sur ce qu'il projette de faire. Relevez du texte deux arguments employés par le père pour la convaincre. إذا الأم ديال الراوي ما متفقاش مع الزوج ديالها في ديك القرار اللي اتخذ، فبالتالي هنا كنفهموا بأن ديك الشيء اللي اقترحت الزوجة على الزوج ديالها ما عنده حتى علاقة بالسؤال السادس اللي هو بطبيعة الحال القرار اللي اتخذ. إذا الزوج أكيد ما باش كنتكلموا على هاد لا كيستيون بي، إذا راه واضحة بأن الزوج بطبيعة الحال ما غاديش يعمل بالنصيحة أو بالاقتراح ديال الزوجة ديالو. إذا relevez du texte deux arguments employés par le père pour la convaincre. إذا دائما خصنا نشوفوا من انطلاقا من النص واحد جوج ديال لي زارغومون ديال الحجج اللي استعملهم الأب باش يقنع بطبيعة الحال الأم اللي هي لاله زبيدة بالقرار بطبيعة الحال اللي اتخذ.
إذا بالنسبة للإجابات المقترحة، كاستيون 5 بطبيعة الحال شنو هو الحل اللي اقترحت لاله زبيدة على الزوج ديالها، أو الاقتراحات اللي اقترحت. دوموندي او مارشون دو لوي فيغ كريدي، إذا اقترحت عليه أنه يطلب سلف من ديك البياع والشرية اللي كيتعامل معاهم في السوق. امبرانتي دو لارجون، يتسلف المال. بالنسبة لبي، واش قبل الاقتراح ديالها؟ بيان سور نو، قلناها راه كانت واضحة. إذا ما قبل شيء. علاش؟ إن با اكسبتي سيت بروبوزيسيون. إذا شنو هي الجملة اللي نقدروا نستخرجوها من النص اللي كتبين بأنه ما قبلش الاقتراح ديالها؟ jamais je ne m'abaisserai jusqu'à mendier du coton à l'un de ces voleurs. إذا أبدا ما نقدرش بطبيعة الحال باش نرضى نتسلف القطن من هاد اللي كيوصفهم بطبيعة الحال بالسارقين، لأن كيعرف بأن المعاملة ديالهم ماشي هي هذيك. إذا السؤال ديال شنو هو القرار اللي اتخذه الأب في الأخير؟ هو ألي ترافايي كوم مواسونور أوز انفيرون دو فاز، قرر باش يمشي يشتغل في الحصاد في الضواحي ديال مدينة فاس. السؤال 7، La mère du narrateur n'est pas d'accord avec son mari sur ce qu'il projette de faire relever du texte deux arguments employés par le père. إذا هنا الزوجة بطبيعة الحال ما كانش، أو الأم ديال الراوي ما كانتش متفقة مع القرار اللي اتخذه الرجل ديالها اللي هو بطبيعة الحال معلم عبد السلام. القرار كان باش يمشي يشتغل في الحصاد. إذا هاد عدم الاتفاق ديالها شني هي طبيعة الحال بناتو على شنو هي الحجج اللي بنات عليها هاد عدم الرضا بالقرار اللي اتخذ الزوج ديالو. إذا بريفيري-tu mourir de faim؟ إذا هنا بطبيعة الحال الأب سيدي معلم عبد السلام باش يقنع الزوجة ديالو باش تقبل بالقرار ديالو باش يمشي يخدم في الحصاد، كيقول لها واش بغيتي تموت بالجوع؟ كتفضل أنك تبقاي بالجوع؟ الثانية، aimerais-tu devenir un objet de pitié pour tes amis et tes voisines؟ واش بغيتي تولي واحد المصدر ديال الشفقة في الأعين ديال الصديقات وديال صحاباتك وديال الجارات ديالك؟ هنا كيستيون 8 مبازي على واحد الطابلو. كومبليتي لو طابلو سويفون. إذا خصنا نملؤوا هذا الطابلو، هذا الجدول هذا. عندنا هنا لاله زبيدة ومعلم عبد السلام، إذا الشخصيتين الرئيسيتين اللي كيدور الحوار بيناتهم في هذا النص. تري دو كاركتير، داكوغ، شنو هو بطبيعة الحال لو كاركتير ديال كل واحد فيهم، والانديس كي لو مونطر، شنو هي الجملة اللي غنستخرجوا من النص. بطبيعة الحال ملي كنقولوا كومبليتي لو طابلو ابارتيغ دو تاكست، يعني ماشي من راسنا، يعني بطبيعة الحال نقدروا نجيبوا بعض الكلمات ما كاينين شي في النص، داكوغ، نقدروا نجيبوا شي كلمات ما كاينين شي في النص اذا كنا فاهمين الرواية مزيان، ولكن نحاولوا ما امكن من نتعمقوش بزاف في هذه المسألة هذه، ونعتمدوا خصوصا على المعلومات اللي كاينه في النص باش كيبان بان قرينا النص مزيان وفهمناه، وفي نفس الوقت كنستعملوا داكشي اللي غنوظفوه في مختلف الأسئلة. إذا شنو هو كي داير الكاركتر ديال لاله زبيدة؟ بطبيعة الحال احنا هذا الشيء ديال الكاركتر راه كنا تكلمنا شرحناه في واحد الفيديو سابق اللي تقدروا تجبروه في القناة، اللي تكلمنا فيه بالخصوص على الكاركتر ديال لاله زبيدة ومعلم عبد السلام بالتفصيل. وقلنا خصنا نستخرجوا من النص الجمل اللي كتبين الجواب ديالنا. إذا بالنسبة للكاركتر ديال يعني الوصف ديال الشخصية ديال لاله زبيدة هو أنها سوبرستيسيوز يعني لا سوبرستيسيون الشعوذة، يعني واحد السيدة اللي هي كتآمن بديك بطبيعة الحال العقلية ديال الزيارات الأضرحة إلى آخره إلى آخره. بطبيعة الحال شنو هو الانديس اللي نقدروا نعتمدوا عليه باش نخرجوا بهذه الخلاصة؟ هو أنه مثلا كتقول هذه الجملة هذه في النص، كتقول سو سون لي مودي بغاسلي كي اون سومي لو مالور دون نوتر ميزون. إذا هي مقتنعة تماما بأن ديك لي بغاسلي اللي شرا الزوج ديالها اللي شرا لها الزوج ديالها واللي هي من مدة وهي كتحلم بهم، لأنه إذا كنذكروا مزيان من شرحنا الأحداث ديال القصة بأن معلم عبد السلام كان دخل في واحد العراك ودابز مع واحد الدلال في السوق ملي كان بطبيعة الحال باغي يشري هذوك لي بغاسلين الزوجة ديالو، فبالتالي هي ملي شافت وقع ديك الصداع وديك الصراع هذاك بالسبب ديال ديك لي بغاسلي قالت هذا غادي يكون مصدر شؤم، يعني تشأمت بهم. فهذه ما يخص لاله زبيدة. بالنسبة لمعلم عبد السلام
كاركتير بطبيعة الحال سي ان كرويون ديو، هذا واحد الراجل اللي هو كيآمن بالله أو ما كيآمن لا بالشعوذة ولا بديك الأضرحة ولا حتى شي حاجة. داكوغ. شنو هي الجملة اللي من النص اللي كتبين لنا هاد المسألة هادي؟ أنه كيقول نو دوفون لوي ديو ان توت سيركونستانس، رغم أن هاد الشخص هذا ضاع له راس المال ديالو كامل، الفلوس اللي في الحوزة ديالو كاملة، إلا أنه كيقول لك خصنا ضروري نحمدو الله مهما كانت الظروف. ماشي ضروري خصنا نكونوا في واحد الظرف اللي هو إيجابي ومزيان عاد نقولوا الحمد لله. السؤال التاسع واللي قبل الأخير. La mère du narrateur pense que ce sont les bracelets qui sont à l'origine des malheurs de la famille. Êtes-vous d'accord avec elle? Justifiez votre opinion avec une ou deux phrases. إذا كما قلنا هنا الأم ديال الراوي كتظن بأن هاد لي بغاسلي هما المصدر ديال الشؤم اللي دخل الحياة ديال العائلة ديالهم والدار ديالهم. واش انت متفق مع الفكرة ديالها؟ وبطبيعة الحال بإمكانك تقول وي ويكون الجواب ديالك صحيح، يمكن تقول نو يكون الجواب ديالك صحيح. كاملة بقات على لا جوستيفيكاسيون، وهذا الشيء راه دائما ملي كنخدموا هاد الامتحانات كنقولها وكنعاودها. هذه سي اون كيستيون اوفيرت، ماشي ضروري تجاوب وي باش يكون الجواب ديالك صحيح، وماشي ضروري خاص الجواب ديالك سواء اذا كان وي ولا كان نو التعليل ديالو. تينا ملي غادي تستخرج واحد الجملة ولا جوج من النص او لا مثلا من راسك، خاصهم يكونوا كيقنعوا، خاصهم يكونوا مقنعين الجواب ديالك. يعني ما يمكنلكش انت كتقول وي وكتعطي واحد الجوستيفيكاسيون اللي هي ما عندها حتى علاقه بوي. خاص الجوستيفيكاسيون تكون بطبيعه الحال كتقوي الجواب ديالك وكتثبته. هنا السؤال الاخير numéro 10. Pensez-vous que le père du narrateur a raison de discuter ses problèmes d'argent avec sa femme? Justifiez brièvement votre réponse. واش نتا متفق مع القضية ديال أن الأب اللي هو معلم عبد السلام يناقش وكيتكلم وكيفتح قلبه على المشاكل ديالو والمشاكل ديال المال اللي ضاع له مع الزوجة ديالو؟ ونفس الشيء خصك تعلل يعني باقتضاب هذا الجواب ديالك. نفس الشيء يمكن تجاوب بوي ويكون الجواب ديالك صحيح، ويمكن تجاوب نو يكون الجواب ديالك صحيح. خصك ضروري الجوستيفيكاسيون اللي غتجيب تكون مقنعة للمصحح. اذا هذه كاقتراحات. داكوغ. انا اكزامبل ديال ريبونس بور لا كيسيون نيميرو 9 ديال واش شنو سميتو انت متفق مع الفكرة ديال الأم اللي كتقول بأن هاد لي بغاسلي مصدر شؤم للعائلة. قلنا بأن non, je ne suis pas d'accord car la mère du narrateur est une femme superstitieuse qui a tendance à attribuer les malheurs de la famille à des puissances occultes ou au mauvais œil. إذا هنا واحد الرأي مخالف. أنا بالنسبة لي كنعتبر بأن أنا ما متفقش معها ومع الفكرة ديالها. علاش؟ لأن هي واحد السيدة اللي كتآمن بالشعوذة واللي مع كامل الأسف كتآمن بديك القوى الخفية بطبيعة الحال العين إلى آخره. Ce sont les circonstances qui expliquent les problèmes qui s'abattent sur la famille et non pas une intervention d'une force mystérieuse. إذا الظروف هي بطبيعة الحال اللي كتوضح وكتشرح المشاكل اللي كتنزل على العائلة، وماشي شي بطبيعة الحال قوة خفية. بالنسبة للجواب ديال السؤال الأخير اللي هو واش انت متفق مع الأب ديال الراوي على أنه يناقش مع الزوجة ديالو المشكل اللي طرا ليه بطبيعة الحال ديال ضياع المال، كجواب هو أنه كنقولوا oui. Je pense que le père du narrateur a raison de discuter ses problèmes d'argent avec sa femme, car un couple qui se respecte doit en toute transparence mettre tous les problèmes sur la table, puisque chacun a un rôle à jouer dans la gestion du foyer et l'éducation des enfants. إذن اقتراح ديال الجواب هو نعم، أنا متفق مع أن الأب خصو يناقش مع الزوجة ديالو يعني مع الأم ديال الراوي المشاكل اللي كتحصل له. علاش؟ لأنه بطبيعة الحال واحد هذا زوج وزوجة
من الواجب عليهم باش يشاركوا المشاكل ديالهم مع بعضياتهم، باش يعاونوا بعضياتهم باش يلقاو الحل ديال اي مشكل اللي ممكن تتعرض له العائله. فبالتالي بطبيعه الحال بكل شفافيه، داكوغ اون توت ترونسبارونس، بكل شفافيه خصو يطرح المشكل على الطاوله، وما غاديش يخبي عليها، ما عنده علاش يخبي عليها. فبطبيعه الحال كل واحد فيهم عنده دور في التاسيس ديال العائله، كو سوا بطبيعه الحال داخل المنزل او خارج المنزل، او المسائل اللي متعلقه بالتربيه ديال الاولاد. فبالتالي فوالا هنا كتسالي بطبيعه الحال هذا الامتحان. كنتمنى انه بطبيعه الحال يكون استفاده بالنسبه لهذا التصحيح ديال هذا الامتحان اللي عنده علاقه بالروايه ديال بوطاميرفاي كما شفنا. وكنتمنى التوفيق للجميع. اذا عجبك الفيديو اضغط على زر اعجاب واشترك بطبيعه الحال في لاشين باش يعني دائما يوصلكم الجديد ديال القناه ديالنا. واذا كان شي سؤال ولا شي تعليق مرحبا به، غادي نجاوبوا عليه كما كان.